لا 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 كده كتير قوي. كرنيس. خدك بعد اذنك يا صاحبي. مش كده يعني. المؤاخذة. جيت عليك؟ المؤاخذة. جدع. جيت عليك يا عم. لا بستعب. ما جتش عليا. انا بعرف كده بس. هي الهوا بيجيبها كده. طب ادي وشك ناحية تانية. خلي عايز دي. ايه دي؟ دي؟ كده. ماشي. ايه يا عم انت مجنون ولا ايه؟ خلي بالك يا صاحبي. خلي بالك عشان هو انت مجنون؟ ليه يا جدعان انا بعرف كده يا جدعان؟ الهوا بيجيبها. حد بيعمل كده يعني؟ انا بعرف كده. القرف ده. بس هو لسه متخانق استغفر الله العظيم يا رب. مؤاخذة كده. اهلا وسهلا. هو بعمل لي كده كده. هو بعمل لي كده معلش. اصل ما عملتش حاجة فاهم؟ بس هو متعصب بس في يعني في ايه الجنان ده؟ هو راجل بتاع بس كده خلاص. لا ده انت كده مش طبيعي بقى، انت في حاجه مش طبيعيه. انت ايه يا عم اللي بتعمله ده؟ في حد بيعمل كده؟ ما تخليك محترم شويه. استغفر الله العظيم يا رب. جت وفي عليا. ايه؟ في ايه يا عم؟ جيت عليك؟ استغفر الله العظيم يا رب. ما خد منديل يا عم. احترم نفسك بقى. خد منديل اهو. خد منديل وما تتعبش نفسك. بقول لك اتفضل. لا ده انت كده بقى خلاص بقى، انت في ايه يا عم؟ عبيد ايدي عليك والله. غصب عني يا جدعان. ايه ده؟ غصب عني. ما تحترم نفسك يا عم. غصب عني والله. أنا بعمل هتسيها هنا. والله ايه هاتي يا علي؟ يا بعطش هنا. ما يقصدش يعني ايه ما يقصدش يعني؟ يعني انا بعطش. يعني بيعطس في وشي ما يقصدش؟ انا بعطش كده يا عمو. روح ايه يا عم؟ انا بعطش كده. احترم نفسك ها؟ يا جدعان النظاره قرف ده. يا صاحبي حاجه تقرف يا خد اخي. منديل بعد اذنك خليها في ايديك. انت انسان مقرف. هتسيها. ما عليك يا اخي والله. لا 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 كده كتير قوي.